Bien. Alors, nous maintenant la feuille les filtres automatiques. Alors, je vais copier le tableau journal. Donc, on va copier toujours le tableau journal. On va sélectionner journal, le nom d'Yellow, CTRL C pour copier. Et puis, on a CTRL V. Et après, en utilisant un filtre automatique, afficher uniquement les lignes contenant la catégorie passager et la pension demi. Alors, les filtres automatiques. Il y a un filtre. Filtré. Donc, on clique sur filtrer. كتبان لي هنا في شاك ليني كتبان لي اون بتيت فلاش. هذا البوطون هذا وكيعطيني الحق نختار اش بغيت نافيشي. بغيت نافيشي مثلا اونيكمون لي ليني اللي فيهم كليون 6 باغ اكزومبل، غنحيد لا سيليكسيون. دونك هنا دي سيليكسيوني تو كنكوشي اونيكمون لو كليون 6، غيبقى ليا اونيكمون لي اللي فيهم كليون 6. باش نرجع له ريزولتا كامل تنكليك على هذا. لاحظوا هنا تيبان لي واحد لو فلتر هنا، كيعني بان هنا هاد لا كولوني اي تي فلتري. كنكليك نقول عاوتاني سيليكسيوني تو كيرجع ليا لي لين كلهم. الوغ مطلوب منا نافيشيو اونيكمون لي لين كونتونون لا كاتيجوري باساجي. دونك تنجي هنا كنختار باساجي، دونك كنحيد فيديل ندير اوكي. و لا بونسيون دومي كنجي هنا غادي نختار دومي، غنحيد كومبليت وغادي نخلي اونيكمون دومي. كيبقاو غير اللي فيهم باساجي وهنا في لا بونسيون دومي بلي بري ديالهم بلي مونطون اكسيتيرا. دونك هنا كنلعبوا على هاد لا فليش هادي، كتختاروا اش بغيتو. بغيت نافيشي لي دونك لي ديوري اونتر كذا كذا اكسترا، ممكن نقولها لي هنا بمعنى بور لي كليون دو باساج اي دومي بونسيون. مثلا نقدر باغ اكزومبل بغيت نافيشي اونيكمون لي لين اللي اونتر مثلا باغ اكزومبل 10 اي 20 اي 10 اي 30 ولا 10 باغ اكزومبل اي 40. مثلا نقول لي سوبيريور او ايغال ا 10، ندير اوكي. غيعطيني لي لين اللي فيهم لا ديوري كبر او تساوي 10. نرجع كلشي وغادي نقول ليه دونك عطيني لي باغ اكزومبل اونتر 5 et 20. Alors, comprise entre, alors soit inférieur égal, soit différent d'égal, soit supérieur égal, et là. Alors, on va le filtre personnalisé. On va dire qu'il est supérieur ou égal à 5 et inférieur ou égal à, par exemple, nous 15, entre 5 et 15. Ok, on a la durée entre 5 et 15. Donc, la colonne a été filtrée, la colonne a été filtrée, la colonne a été filtrée. Donc, pour éliminer le filtre, c'est éliminer le donc, la catégorie, et la pension, les deux pensions. Mais, c'est ce qu'on appelle le filtre automatique. Donc, le filtre automatique, c'est un filtre qui permet d'afficher uniquement les lignes contenant un critère quelconque. Alors, on a passager, donc on a fidèle, ou la pension demi. La pension demi, donc on a complète. Alors, on a l'activité, la feuille. Alors, les filtres élaborés. Alors, les filtres élaborés, on dit filtres élaborés, les filtres avancés. Alors, Brina Matalen, on a affiché uniquement les lignes contenant respectant les règles suivantes. Les pensions complètes de plus de 10 jours pour les clients fidèles, ou les pensions demi de moins de 5 jours pour les clients passagers. Alors, je vais un filtre élaboré. لانه ما يمكنليش نافيشي لي كليون فيديال او ميم طون مع الا درت فيديال غيمشيو لي باساجي، الا درت باساجي غيمشيو فيديال. دونك نفس الشيء ما يمكنليش نقولوا باغ اكزومبل لا ديوري تكون وي ممكن نقولها او سوبيريور او ايغال 10 او انفيريور او ايغال 5. دونك لا بونسيون تكون هنا بغينا نجمعوا لي 3 بمعنى الا كانت لا بونسيون كومبليت مي بغيت اونيكمون لي لا ديوري فيهم سوبيريور ا 10 جور و بور دي كليون فيديال. ونفس الشيء بالنسبه للدومي. دونك هنا on peut pas le faire par un filtre automatique mais on peut le faire par un filtre avancé. alors le filtre avancé شنو هو البرانسيب ديالو؟ البرانسيب ديال الفلتر افونسي هو دائما تنعتمدوا على الطابلو هذا. لو برانسيب دو فلتر افونسي هو تيقول لك غادي تسيليكسيوني لا بروميير ليني، لا بروميير اللي فيها لي لونتيت ديال لي ليني هذه. جو في لا كوبيي كلها هكا وغادي نجيبها نحطها كليكو بار هنا بو نامبورط، نحطها مثلا هنا وكنجي تحت من مثلا قال لي هنا لي بونسيون كومبليت. دونك غنمشي للبونسيون غنكتب فيها كومبليت.
la durée de plus de 10 jours. Donc la durée, ça تكون à de plus de 10 jours. Donc supérieur, نقول ou égal à 10. Et puis la catégorie, donc là on a pension complète de plus de 10 jours pour des clients fidèles. Donc les clients confidèles. هذا كله critère, هذا كله condition. La deuxième condition, هو أنه pour les pensions demi, donc on a bride demi, mais bride demi pour une durée il y a moins de 5 jours, donc on a inférieur ou égal à 5, mais pour les clients de passage. هذا هو الكريتير. هذا بوحده كونديسيون وهذه بوحده كونديسيون. خص هاد لي دو تحققوا باش يتافيشاو لي دوني اللي بغيت. الوغ اش كنديرو كنجيو كيلكو بار هنا تحت الطابلو ديالنا غادي نمشيو للفيلتري وغادي نمشيو الوغ من بعد ما ترصينا لو طابلو ديالنا غنمشيو للدوني ماشي هنا غنمشيو للدوني فيلتر افونسي. لاحظوا هنا كاين فيلتر وكاين فيلتر افونسي. الوغ في لو فيلتر افونسي كيقول لنا فيلتري لا ليست سور بلاس. بمعنى اش؟ بمعنى هادي لا في دوني فيلتر سور بلاس نو غادي نقول ليه دونك كوبيي فيغ ان اوتر امبلاسمون لا بلاج اللي غتفلترا يعني فين كاينين لي دوني هي journal, donc on peut utiliser le nom. Alors pardon, c'est ça, la plage. On peut utiliser le nom F3 اللي هي journal. هنا من غيجيب لي دوني كنستعمل F3. Je vais annuler. قلنا دوني افونسي هنا F3 باش نجيب لا فوي فين كاينين او لا طابلو فين كاين لي دوني هو journal. لا زون كريتير هي هادي تنسيليكسيوني هادشي كامل. واخا الكليون ما فيهش ولو بريمونطو سيليكسيوني كامل. هي لا زون كريتير هي لا زون كريتير كلها. نقول ليه كوبيي فيغ ان اوتر امبلاسمون بمعنى اش؟ بمعنى بغيت لو ريزولتا ما يفلتريش هنا في جورنال. بغيت لو ريزولتا يجيبوا لي مثلا هنا. نكليكي على لا بروميير سيلول لا غوش. الوغ لو ريزولتا ديال هذا الفلتر غيطافي هنا تحت هذا الطابلو هذا. الوغ لاحظوا هنا جاب لي 3 ليني. الا شفنا لي ليني اللي فيهم فيديل لا بونسيون كومبليت 350 ملي كيبان لكم هاد لي ديال سافي دير هاد لا كولون خصها تزاد شويه في العرض. اما تزيدوها مانيوالمون هكا اما تكليكيو دو فوا هو غادي يدير لها لاجوستمون اوتوماتيك. الوغ فيديل باساجي كومبليت 350. لاحظوا ما جاب ليناش باساجي. علاش؟ لانه هنا باساجي كتبتها افيك ان سول اس. دونك لو كريتير ما صحيحش. دونك لو كريتير يتكتب مزيان. دونك باساجي. الوغ غادي نرجع باش نعاود لو فيلتر افونسي. Alors toujours la plage هي اش؟ هي طابلو جورنال. لا زون كريتير هي هادي توجور. لا زون كريتير هي هادي. لا زون كريتير هي هادي. Et puis filtrer ou la copier vers un autre emplacement دائما بغيت يجيو لي هنا. Donc je vais هنا نقول ليه هادي يجيب لي لو ريزولتا هنا. دونك لي دوني غيجيبهم الجورنال. لا زون كريتير هي هادي سيليكسيونيت لي هاد لي دو لين ولو ريزولتا غيتحط ابارتير من هاد لاكاز هادي. الوغ لاحظوا هنا يا ان بروبليم. جو في سوبريمي هادشي كامل. جو في سوبريمي هاد لي لين هادو. اوكي filtre avancé. Alors copie vers notre emplacement. Alors la plage c'est F6 journal. La zone critère c'est la zone هادي. Alors la copie غتدير هنا à partir من هاد la case. غادي كوبي لي الطابلو à partir من هاديك la case. Voilà. Alors جاب لي لاحظوا هنا pour les clients fidèles la pension complète la durée pour les clients fidèles ou la pension complète j'avais la durée supérieure ou égale à 10. Pour les clients de passage la pension demi avec une durée inférieure ou égale à 5. Alors là c'est ce qu'on appelle un filtre élaboré.
الوغ باقي لنا نزيدو واحد 5 مينوت باش نكملو طابلو كروزي ديناميك. الوغ طابلو كروزي ديناميك و طابلو سكون ابيل طابلو ا دو ديمونسيون، طابلو كروزي ديناميك. الوغ بغينا مثلا هنا بغينا نشوفو لا سوم ديال لي مونطون دو شاك كليون باغ بونسيون، لا سوم دي مونطون دو شاك كليون باغ بونسيون. دونك انا بغينا ان طابلو يعطينا هنايا سور لا غوش يعطينا لي كليون، وهنا يعطيني لي بونسيون دومي كومبليت و دومي و توتال، ويبدا يحط ليا في وسط الطابلو هنايا. يعني هنا يكتب يعطيني لي كليون اوتوماتيكمون، هو يعطيني لي كليون دو 1 جوسكا 6 هنا جوسكا 7 باردون، وهنا غادي يعطيني لي بونسيون. دونك بونسيون كومبليت، بونسيون دومي، توتال، وتا هنا توتال، وتا هنا يعطيني توتال. ان طابلو بهذا الشكل هكا. بغينا ان طابلو بهذا الشكل هكا، ان طابلو هذا واش كنابيل ان طابلو كروزي ديناميك. ان طابلو اللي يعطيني هنا لا سوم دي مونطون ديال كليون 1 pour une pension complète، la somme des montants ديال كليون 1 pour toutes les pensions du اللي دوزو، ويعطينا التوتال ديال هاد لي دو كاز. وهنا لا ميم شوز بالنسبه لكليون 2 اكسترا. هنا بغيت نعرف لا سوم ديال لي مونطون باغ كليون. الوغ كيس كون فا فير باش ليكسال اللي قاد ليا ديريكتومون ان طابلو اللي عنده هاد لا فورم هادي. الوغ غادي نمشيو لانسيرسيون. كاين هنا طابلو كروازي ديناميك، طابلو كروازي ديناميك. الوغ هنا من غيجيب لي دوني سي توجور جورنال. دونك نبرك على اف 3 ونقول ليه جورنال. الجورنال هو فين كاين لي دوني. الوغ choisissez l'emplacement de votre rapport. واش بغيتو sur une feuille de calcul l'existence او لا nouvelle feuille de calcul. واش بغيتي كريي لو ريزولتا يحطو في واحد لا فوي جديده او لا في لا فوي دو كالكول اكزيستونس. يعني هنا ابارتيغ دو سيت كاز يحط لي الطابلو ابتداء من هذه الخانه هذه. اختاروا نتوما اللي يعجبكم. ممكن نديكالا شويه فيغ لو با باش ما يجينيش مع لونتيت. ممكن نجيبو هنا مثلا نقول لي حط لي الطابلو ابارتيغ من هذه لاكاز، يحط لي كليون هكا لي بونسيون هكا ووسط منهم وسط منهم داكشي اللي بغيت. دونك غندير اوكي. الطابلو تيعطيني لي كولون هاهما، تيقول لي اش بغيتي تحط. يعني الطابلو تياخذ بحال هذا الشكل هكا، هادو هما لي ليني ها لي كولون. تيقول لي شنو هي ليتيكيت دو كولون. جو بغيتي تحط او نيفو ديال لي كولون. بو نيفو ديال لي كولون يعني هكا افقيا بغينا نحطو لي كاتي لي وي سي لي بونسيون. واش دومي ولا كومبليت. هنا كندير كليكي غليسي هاد بونسيون، كنكليكي وكنغليسي هنا. وين نسوبريمي الشون كليك على سوبريمي الشون كيتحيد. لاحظوا بونسيون كنجليسي ونجيب هنا. ونيفو ديال لي لين يعني اش بغيت هكا. لاحظوا ما تحط كومبليت ودومي. اش بغينا هنا ونيفو ديال لي لين ونيفو ديال لين بغينا لي كليون اتيكيت ديال لي لين. الوغ لاحظوا كليون 1 كليون 2 كليون 7 توتال جينيرال كومبليت دومي توتال جينيرال. الوغ لا فالور تنجر لي مونطون هنا. ملي كنجر لي مونطون ديال فيغ فالور تيعطيني السوم باغ ديفو السوم دي مونطون. ممكن تغيرو ممكن تغيرو هذيك. دونك هاد لا فونكسيون هادي ممكن تغيروها باي فونكسيون بغيتو. دونك بارامتر دو شون دو فالور ممكن تغيرو بارامتر دو شون دو فالور وتختارو. كتكليكيو هنا دو فوا. كاين بارامتر دي شون دو فالور ممكن تختارو موين، ممكن تختارو ماكس، ممكن تختارو اللي بغيتو لو ماكسيموم ديال لي مونطون. ممكن تختاروا لا فالور موين اوتوماتيكمون الحضره كتغير لو ريزولتا. ممكن نختاروا لو مين. اوكي ممكن تختاروا بار ديفو لا سوم. سي اوكي كيعطينا لا سوم دي مونطون دو شاك كليون باغ بونسيون كومبليت par pension demi. La somme ديال client 1 complète, la somme ديال client 2 demi, ainsi de suite. Bien. Alors, وصلنا ل 14 minutes, donc غادي نحبس la vidéo, donc on continue. بالنسبة les autres activités, les autres vidéos. Alors, à tout de suite.